باش دخلت براكي بنكة وتهرب فهذا امر كنشوفوه، ولكن باش ترجع تحقق في نفس البنكه مع الموظفين ديالها في السرقه اللي درتيها انت فهذه كتسمى تسطير. هذه قصتنا ديال اليوم، قصه اللي واعره بزاف. كمل الفيديو حتى الاخر باش تعرف كيفاش هاد خونا دار هاد اللي بغا كارج. بطل القصة ديالنا اليوم سميتو أندري ستاندر، عنده 31 عام وهو رئيس التحقيقات الجنائية في جنوب إفريقيا. في واحد النهار جالس كيتغدى في لابوز ديالو وكيفكر بلي هاد الصالير اللي في هاد الخدمة ما كافيش باش يغطي ليه كاع المصاريف، وبسبب الخبرة ديالو في التحقيقات ديال الجرائم ديال البراكاج قدر أنه يكتسب مهارات باش يشفر وما يحصلش. أندري قرر يبدا المسيرة الإجرامية ديالو في 1977 وكان كيستغل الفترة ديال الغدا كيبدل الحوايج ديال البوليس، كيلبس حوايج جداد باش يمشي ينفذ العمليه ديالو. من بعد كيرجع للمكتب ديالو كيبدل حوايجو كيكمل خدمته عادي بحال ما وقع والو. مباشره فاش كيرجع كيعلموه بانه وقعت واحد السرقه واللي خاصو يمشي يحقق فيها. أندري كان عنده واحد الذكاء اللي خارق بزاف لدرجه انه كيعاود يرجع لنفس البنكه كيحقق مع نفس الموظفه يلا كان كيهدد فيها بالسلاح وكيبين لها بحال اول مره كيتلاقاها، وهكا بقى كينفذ العمليه ديالو بنفس الطريقه واستطاع انه يبراكي 30 بنكه في المسيره ديالو. ولكن بحال كاع الشفاره ضروري واحد النهار كتحصل. هذا الشيء اللي وقع لاندري. واحد النهار خارج اوقات العمل كان سهران مع واحد البوليسي صاحبه هو يدير واحد الغلط اللي غيكلفوا المسيره المهنيه والاجراميه ديالو كامله، وغيقترح على صاحبه باش يشارك معاه في هذه العمليات ديال السرقه. هنا الصديق ديالو غيعرف باللي أندري هو داك الشفار الشبح اللي كل شيء كيقلب عليه. مباشره من بعد هاد السهره الكحله بالنسبه لأندري غادي يتشد في سنه 1980 وغيتحكم عليه ب 75 عام ديال الحبس. ولكن من بعد 3 سنين أندري غادي يقدر يهرب من الحبس مع واحد جوج من السجناء اللي معاه. أندري فاش هرب من الحبس ما هربش باش ينال الحريه ديالو، ولكن هرب باش يرجع بقوه للسرقات ديالو. كنوع من الانتقام بدا كيشفر 4 البنوكه في النهار. رجعتي بقوه اخا أندري. وهكا أندري رجع كيعمر السجل الاجرامي ديالو وكمل في العمليات. وفي واحد النهار وهو خارج من واحد العمليه مع العصابه ديالو دخل في الشباك مع الشرطه ومات بالقرطاس، وكانت هذه هي النهايه ديالو. وهذا الشيء كيبين باللي المجرم قد ما وصل الذكاء ديالو ضروري واحد النهار كيحصل. القصه ديال اليوم مسالات. الا عجبتك القصه دير جيم ودير اشتراك الا ما مشتركش باش يوصلك كل جديد. السلام عليكم.